عامل معاكي تحدي حلو. ايه؟ على 200 جنيه. الله. لو عرفتش توقفي ال 200 جنيه ديت على سيفها بس زودهم شويه، هي 200 جنيه. ما هو هي ورقه، مفيش ورقه ب 400. لو عرفتش توقفي ال 200 جنيه ديت على سيفها تبقى بتاعتك. تمام. ولو وقفتها هاخدها؟ تبقى بتاعتك. مش هتقولي لا؟ عيب عليك. تمام. ها. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه كده؟ ايه وقفتها ولا لا؟ ده انت بتاعتي يا حلو. حساب يخرب بيت. وكسبتك وكسبتك. ريق. خدت ال 200 جنيه. اديني 50 جنيه سلف طيب. انت قلت لي وانا كسبتك. عيب عليك. باي يا حبيبي، باي. بعتنا.